انتخبت النهارده؟ رايي انا في الشباب. شابات والشباب والكبار لا. تمام. مش عاوزين كبار، عاوزين شباب تكون فيها صحه تمسك البلد بس. تمام. وانتخبنا في حب مصر برضه على انهم شباب. عشان عاوزين شباب احنا، مش عاوزين فلان وعدلان والكلام ده اللي هم شعرهم شايب. لا خلاص، عاوزين شباب تنضف مصر، وعاوزين الزباله تتحاش وكده. طب ما فيش مرشحين شباب حضرتك، يعني كلهم عواجيز اللي مرشحين نفسهم. طب ما هم اللي معاهم فلوس هنعمل ايه؟ والشباب معاها فلوس؟ ما تكون معاها فلوس كانت تترشحت والله يا ابني. اللي ما معاهمش. تمام. معاهمش، ما هم دول اللي مقوسين كده، ما هم اللي كوسوا على البلد دول. لا، فهو المبدا انك تنتخب الشباب. ايوه، بس انا رايي عزه هيك، هي ما ضد الكبار خالص، وانا ضد الكبار. انا عاوزه شباب جامده تمشي وتتحرك وتقدر، مش عاوزه يقعد على الكرسي ما يقومش. تمام. فيانا بقى. الف شكر لحضرتك. الله يخليك. شكرا جزيلا.